السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا بكم مع فيديو جديد. اليوم راح نتكلم عن موضوع الساعة، راح نتكلم عن الكورونا فيروس، لكن عن تأثيراته على السبلاي تشين في العالم بشكل عام. والكلام اللي راح أطرحه هو عبارة عن خلاصة آراء الخبراء في هذا المجال وتقارير من مصادر مختلفة مثل هارفارد بزنس ريفيو ولقاءات على CNN و CNBC وغيرها من المصادر. راح نتكلم في هذه الحلقة في جزئين. الجزء الأول هو تحليل الوضع الحالي واستشراف للمستقبل، إيش اللي حيصير في هذا الموضوع. والجزء الثاني راح نتكلم عن كيف راح نقدر نتعامل مع هذه الأزمة ومع هذا الوباء اللي يعتبر من أكثر الأوبئة وأخطرها في تاريخ البشرية. الكورونا فيروس بدأ في يوهان الصينية، وزي ما نحن عارفين الصين أكبر مصنع للعالم، غير إنها من أكبر الأسواق الاستهلاكية في العالم. وفي نهاية يناير 2020 أعلنت منظمة الصحة العالمية عن حالة الطوارئ العالمية لهذا المرض Global Public Health Emergency. وبسبب إعلان منظمة الصحة العالمية عن هذا الشيء أصبحت الدول تأخذ هذا الموضوع بجدية أكبر، ولفت انتباه الدول لهذا المرض والوباء اللي بدأ ينتشر بشكل كبير. تزامن هذا الإعلان مع بداية إجازة رأس السنة الصينية. إجازة رأس السنة الصينية تبدأ 25 يناير وتستمر لمدة 15 يوم. ليش نقول هذا؟ لأنه كثير من الشركات والمتخصصين في مجال السبلاي تشين يكونوا حضروا نفسهم بطلب مخزون إضافي استعدادا لهذه الإجازة. فإذا قلنا إنه الشركات شحنت من الصين ومعظم الشحن يكون الشحن البحري، ولأنه الشحن البحري هو يشكل أكبر نسبة من عمليات الشحن من الصين، راح نقول كمان إنه متوسط الشحن إلى معظم دول العالم 30 يوم تقريبا. فنحن نتوقع إنه البضاعة اللي طلبتها الشركات راح توصل إلى مستودعاتها بنهاية شهر فبراير 2020. هذا التحليل يخلي الخبراء يتوقعوا إنه قمة الأزمة اللي راح نتعرض لها ويتعرض لها العالم حتكون في منتصف مارس الجاي. ليش؟ لأنه حيكون نفذ المخزون الإضافي. لو إنه الشركات أضافت مخزون أسبوعين زيادة أو أكثر، راح نتوقع أن المشكلة راح تكون في قمتها في منتصف شهر مارس. وكأرقام عشان نذكرها بس نعرف نتصور الوضع الحالي، إنه انخفضت نسبة الشحن من الموانئ الصينية إلى العالم بنسبة 20% حتى هذه اللحظة. في المقابل نذكر أمثلة، مثلا في الميناء الفرنسي قلت الواردات له بنسبة 30% عن العام الماضي. طبعا أثار كورونا فيروس تقارن الخبراء بسارس اللي حدث بين عامي 2002 و2003، لكن في فروقات في التعامل أو في تصور أثر المشكلة على العالم. في 2002 الإصابات أو 2003 كانت الإصابات حوالي 8000 شخص، في حين أنه الإصابات حتى تسجيل هذا الفيديو تجاوز 90,000 إصابة. وفي فرق أنه اعتماد العالم على الصين في الصناعة زاد بشكل كبير، فنسبة إجمالي الناتج المحلي الصيني من الإجمالي العالمي في 2003 كان حوالي 4%، في حين انه في 2020 وصل الى 16%. الجزء الثاني اللي راح نتكلم فيه اليوم هو ايش راح نقدر نسوي نحن كمتخصصين في السبلاي تشين عشان نواجه هذه الازمة. اولا لابد انه نحن يكون عندنا مستوى متوازن من الشك في المعلومات اللي قاعد تجينا. يعني مثلا راح نعرف انه الحكومات غالبا راح تحاول انه تقلل من اهمية هذه المشكلة عشان ما تسبب هلع عند الناس وعشان ما تضر اقتصادها. وفي شركات ثانية مستفيدة من تهويل هذا الشيء زي شركات الأدوية وهكذا، انه تحاول انه تضخم الموضوع اكثر من اللازم. فنحن لابد نكون متوازنين في هذا الشيء، ناخذ المعلومات من مصادر أكيدة ومن مصادر موثقة عشان نقدر نبني قراراتنا على أساس هذه المعلومات المتوازنة. الشيء الثاني لازم ندرس سيناريوهات الانقطاع التام للمواد، بالذات المواد الأساسية اللي جاية من الصين. إذا صار عندي انقطاع تام فورا من هذه المواد ايش راح نسوي؟ هذه حاجة اسمها إدارة المخاطر والريسك مانجمنت. هذه لابد تدرس بالتفصيل عند كل شركة وحسب احتياجاتها. النقطة الثالثة انه انت ممكن تحط خريطة العالم قدامك وتحدد مصادر المواد الرئيسية اللي تجيك. فمثلا لو كان عندي 10 مواد رئيسية، 5 منها في الصين، ارسمها على الخريطة، 3 منها من تركيا. وعشان تفصل زيادة ممكن تدرس من هم الموردين حق الموردين حقك. هي شوية تفصيلية، هي شوية متعبة وشوية فلسفية، لكن هذه حتفيدك. لو كان عندي مورد في تركيا مثلا وأنا أعرف إنه هذا المورد يعتمد تماما على الصين، فلازم أكون جاهز أنا بالبدائل، لأنه أنا متوقع أنه هذا المورد راح ينقطع برضه هو من جهته. فبالتالي دراسة وضع وأماكن الموردين راح تفيدني في تصور الوضع بالنسبة للآثار اللي حتصير علي أنا الناتجة عن هذا الوباء. الشيء الرابع أنه أنت تتواصل مباشرة مع موردينك اللي في الصين. لابد يكون في تواصل مستمر.
عشان تعرف انت ايش خطتهم. هل عندهم مصانع في اماكن ثانيه مثلا في فيتنام ولا في دول ثانيه تايلاند او اي مكان، انه يقدروا يعطوك امداداتك اللي تحتاجها من هذه الاماكن ولا لا، او انت بنفسك تاخذ الاستعداد لتغيير موردينك. الشيء الخامس، حاول اذا قدرت تجري بعض التعديلات على التصاميم اللي عندك. اعطيكم مثال، لو كان في مشكله في انقطاع حساسات السيارات، فكبائع للسيارات هذه المفروض اني من الان خلال الفتره القادمه هذه اني ما احط هذا الخيار الاوبشن هذا اللي هو حساسات للسياره في الفئات الصغيره، مثلا اني احتفظ بالمخزون اللي عندي للفئات العاليه. وما ينفع اني انا ابيع سياره فخمه وما فيها الحساسات مثلا. يعني هذا احد الامثله لاجراء بعض التعديلات على تصاميم المنتجات اللي عندي حسب الازمه اللي انا قاعد اتعرض لها، وحسب الانقطاع ايش الماده الاساسيه او الماده اللي انا اتوقع انها راح تنقطع في المرحله الجايه، واجري تعديلات واتواصل مع عملائي بانه والله في تعديلات بسبب هذه الأزمة اللي قاعدة تصير الآن. وأخيرا، لابد أنه أنا أتعلم من هذه الدروس وهذه الأزمات للتطور في المستقبل. يعني مشاكل الصين مع أمريكا، مشاكل البريكزيت، والمشاكل السياسية اللي قاعدة تتسبب في تقلبات في الوضع السياسي، أو مشكلة زي هذه صارت، أنه يكون السبلاي تشين الخاص بشركتي أنه يكون مرن وسريع التعديل، أنه أنا ما أبقى على وضعية مستمرة لفترة طويلة، إني أنا تصير عندي جدولة لإعادة تقييم السبلاي تشين اللي عندي، إعادة تقييم الموردين وإيجاد بدائل عنهم، مش بس في موضوع التوريد، أيضا في موضوع الإنتاج، إني أنا أبدأ أطرح بدائل للأوت سورس مثلا للإنتاج في حال صار انقطاع عندي في الإنتاج أو توقف لأي سبب من الأسباب. وآخر شيء منافذ البيع، إنه أنا برضو ما أقعد على بعض المنافذ للبيع اللي لولاها او صارت فيها مشكله انه انا يتوقف المشروع حقي او توقف الشركه حقي او تضعف مبيعاتي، زي ما هو صاير مع ابل الان. مبيعاتهم في الصين شغاله لكن انخفضت وعندهم مبيعات في العالم كله. فانا حتى في شركتي انه انا ابدا ابحث عن منافذ للبيع، لا سمح الله صار في مشكله في منافذ البيع اللي قاعده تصير عندي انا، انه يكون عندي بدائل لمنافذ البيع. هذه هي الحلول المقترحه البسيطه. راح تحصلون ان شاء الله تحت الفيديو بعض المصادر الاخرى والدراسات ومراجع للكلام اللي قاعد اقوله هذا عشان تتوسعوا فيه. ان شاء الله تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. اذا عجبكم الفيديو اضغطوا على زر الاعجاب وشاركوا هذا الفيديو مع اصحابكم، ولا تنسوا الاشتراك في القناة ان شاء الله عشان يجيكم الجديد. السلام عليكم.